السلام عليكم. اليوم حلقة جديدة في ال outfit. تلاقيت مع جوج دريات، غنسولهم على ال outfit ديالهم. خليكم معايا، let's do it. السلام عليكم. سلام. بخير؟ الحمد لله. كيش بان ليا فرحانة اليوم، شنو السر؟ السر داكشي من عند ربي. من عند الله. وانتي؟ هلا. ما عرفتوش على السميات ديالكم؟ عزيزه. مشرفين عزيزه، وانتي؟ هبه. المهم مشرفين هبه. قبل ما نبداو ال outfit ديالنا غنسولكم سؤال، موافقين دوزوا معايا في الحلقة ديال اليوم؟ موافقة انتي؟ المهم غنبداو، نسولك انت ولا صاحبتك، شكون اللي نبدا به؟ هي الاولى. هي الاولى، okay. نسولك على شعرك، اين صالون كتصايبيه؟ صايبه في الدار. في الدار، okay. بالنسبة للميك اب؟ راسي. حتى هو في الدار. اه. هاد القميجه بشحال شريتيها؟ 300 درهم. That's nice، عجباتني، عجبني ال style ديالك في اللبس. السروال؟ Bershka. Bershka، بشحال؟ 300. ياك، nice. بالنسبة للسبرديله؟ ما عقلتش. ما عقلتيش، عادي، no problem. تقدر تقدري شي ثمن؟ كتبان لي زوينة ال style ديالها. 200 درهم، 250. Okay. بالنسبة لك انت عزيزه؟ شنو انا؟ شعرك اين الصالون كتصايبيه؟ وحده، انا وحده سميتها ناديه. ناديه، كتبغي تقول لها شي message من هنا؟ لا. ياك، عادي، بغيت تقول دير لا dédicace لا والو؟ لا والو. الميك اب؟ في الدار. في الدار. هاد القبيه؟ جاتني cadeau. كتبان لي عمري شفتها في المغرب. اي حاجة جاتني من برا. يا اين بلد؟ كندا. كندا، wow. السروال؟ هذا ديال اختي. ديال اختك؟ ديال اختي كتخدم. شفرتي ليها. المهم دعاء، كيوصلوا لك message البنات، اختك وصاحبتها. سبرديله؟ ديال الصراحة والله ما بقيتش عارفه. ياك، ماشي مشكل، قدري الثمن ديالها. 200 درهم. Good. المهم دابا غنسولكم اسئلة اخرين وبغيتكم تجاوبوني عليهم. دابا شي واحد الا بغى يطلب يدك من عند ماماك وباباك، شحال كطلبي في المهر؟ شحال نطلب؟ اه، في المهر. ايوا. قولي. شحال؟ بغينا نعرفوا المهر ديالك. انا ما شي واحد عجبتيه وبغى بغى يتزوج بك، شحال تطلبي لي في المهر؟ شحال نطلب؟ قولي، كتفكري؟ كنفكر، خليني نفكر. عطي راسك قيمه. انا ما كنعطيش. ياك يعني. شحال كاع؟ ها؟ 10. 10 مليون، 10 المليون، عرفتي غنشري بها 10 البقرات، يبقى يعطيني الحليب كل نهار. قولي شي ثمن زوين، الا شي واحد عجبتيه بصح وبغى يجي يطلب يدك من عند باباك، شحال تقدري اخر ثمن؟ ثلاثة؟ ثلاثة. Good، مزيان، حتى هذا زوينة. وانتي شحال؟ بحالها. بحالها. بغيت نعرف واحد الحاجه، نتوما كتفضلوا داك الدري الظريف ولا الدري القبيح؟ Mix. Nice guy ولا bad boy؟ ها عادي عادي، جاوبيني بصراحه، قولي لي. اللي يكون قبيح. ياك، واش هذاك النوع اللي كيكون قبيح بزاف؟ لا. اه، ولا متوسط؟ متوسط عادي، يكون ظريف قبيح. عادي. Good. وانتي؟ يكون ظريف معايا قبيح مع الاخرين. ظريف معاك وقبيح مع الاخرين، okay. واحد السؤال اخر دابا، بالنسبة لكم نتوما، واش مع هذيك النساء اللي كيفضلوا من بعد الزواج يخدموا ولا ضد هاد الفكره؟ لا، نخدموا. ها؟ نبقاو خدامين. واخا تزوجوا تبقاو خدامين، good. وانتي؟ بحالها. ياك، ولكن هادشي يقدر ياثر على العلاقة بينك وبين راجلك، حيت ما ملي البنت كتخرج تخدم الا كانت كتثق فيا راه. ولكن ضروري البنت ملي كتخرج تخدم كيغازلوها الرجال، كيهضروا معاها، وهادشي ماشي صحي للراجل، ولا لا؟ بصح. شنو في نظرك انت؟ الراي ديالك عادي، الخدمة؟ لا، انا تخدم. خدمة خدمه. يعني الا تزوجتي تخدمي، ياك؟ ولا هذا الراجل هذا منعك، شنو ديري؟ ما عندوش الحق. ياك، تقدري تطلقيه؟ لا، ما نطلقوش. ولكن هو القرار ديالو النهائي، وانت ما تخدميش، تبقاي في الدار، يشوفك بوحدو. صافي، ما نخدمش. Good، عجبني الجواب ديالك. انت؟ انا عزيز عليا تكون المراة indépendante. ياك؟ صافي، واخا ما عاد شنو. يعني انت الا تزوجتي غتبقاي؟ اه، بقى خدام. خدامه. هذا قرار ديالك نهائي؟ اه. الا ما وافقش عليه الراجل؟ مشي بحالاته. جري عليه صافي. اه. ولا دابا الا كانت الدار ديالو؟ ولا انا نكون خدامه ديك الساعه، نكون ياك. انا ما محتاجاش ليه، فهمت؟ ولا كانت الدار ديالك تجري عليه، ما تعقليش عليه. وراه باينة حتى هو فاش غنطلقوا راه ما يعقلش عليه. ياك، بصح متفق معاك. واو، الصراحة استمتعت معكم في هذا النهار، كان نهار زوين بزاف. شكرا لكم بزاف، شكرا، ما سخيتش بكم. المهم كنتمنى هاد الحلقة هذه تكون عجباتكم بزاف. ما تنساوش like، دعموني بها، واللي بغى يشترك في القناة ديال subscribe، welcome، bye.